السلام عليكم. اليوم مع والدي ان شاء الله راح نديرو فطيره محشيه، لكن هذه الفطيره نطيبوها في الكوشه. واش راح نحتاج في العجينه؟ عجينه سهله. نحتاجو 2 كيسان تاع الفرينه، نقيس بهذا الكاس اللي فيه 240 مليلتر، عملت 2 كيسان. نعمل مغرف صغيره معمره مليح تاع خميره الخبز، ولا كان البرد ديري حتى المغرف ونص. 2 مغارف كبار تاع الزيت، مغرف صغيره تاع السكر، ونص كاس تاع اللبن يعني ماشي الحليب، اللبن او الرايب اللي نسقوا به الطعام حنايا هنا في الجزائر. اللبن عادي، اللبن. ونستحق ماء بارد عفوا ماء دافي باش نلموا العجينه تاعنا، والملح بطبيعه الحال. اذا ندير المقادير الجافه: السكر، الخميره، ونخلطهم مع بعض. نحطوا المقادير الجافه. اذا نزيد لهم الزيت اللي هي 2 مغارف كبار. كما قلت لكم يعني الوصفه سهله بزاف، نعملوا قد فطيره واحده فقط. اذا نخلط مع هذاك الزيت مع الفرينه. الان باش ندير الملح، نديروا شويه تاع الملح، حوالي نص مغرف صغيره تاع الملح. وندير هذاك النص الكاس تاع اللبن، دفيته يعني دافي ما نديروش بارد كما نشوفوا بهذه الطريقه. واللي يكون عندها يا اخت ناتشور تقدر دير ناتشور ولا الرايب ولا اللبن كما حبيتو. راح تجي العجينه خفيفه بهذاك اللبن. ونزيد الماء حتى نلم العجينه تاعي. الماء بطبيعه الحال يكون دافي باش هذيك الخميره يعني تبدا تخدم. اذا نزيد شويه. بعد ما لميت العجينه تاعي نحيها من الباسينه، نحطها فوق البلان دو طرافاي تاعي وندلكها حاجه قليله فقط. كما راكم تشوفوا الان راهي تتلصق. من بعد يعني ندلكها شويه فقط، راح تلم لنا العجينه وتولينا رطبه. دائما ندلكو بلا ما نقطعوا العجينه بهذه الطريقه، يعني طريقه سهله خاصه كي تكون العجينه قليله. راح نقدروا نتحكموا في العجينه تاعنا. حوالي دقيقتين فقط، يعني ما نكتروش عليها لانه الفرينه سهله في الخدمه تاعها. ها هي العجينه تاعي بعد ما جازوا دقيقتين، دلكتها شويه. نديرها هنايا، نغطيها بكيس بلاستيكي ونخليها ترتاح، يعني الوقت اللي نجهزوا فيه الحشوه تاعنا. انا بالنسبه للحشو ندير شويه تاع الزيت في المقله، وندير حبيبه تاع البصل مقطعه رقيق، ونخليها حتى تدبل مليح. اذا هنا كما رانا نشوفوا راهي طاحت شويه البصله تاعنا، حتى طيح البصل باش نديروا المقادير الاخرى. انا هنا عندي حبه تاع الزروديه مسكرفجه، نزيدها على البصل تاعي ونخليهم يتقلاو مليح حتى طيب لنا هذيك الزروديه طيب. اذا نقليهم مليح ونخليهم يطيبوا. انا هنا بعد ما دبال لي مليح هذاك طابولي هذيك الزروديه والبصل، انا هنا عندي دجاج يعني صابح بايت يعني محمر كما الصدر يبقى لنا، ولا كما تقدري ديري دجاج خضر تقطعيه رقيق، كما تقدري ديري لا فيوند هاشي، كما تقدري ديري يعني هنا لك الاختيار واش ديري طون. هنا لك الاختيار واش ديري في الحشوه تاعك بهذه الطريقه. ندير الملح لانه ما ملحتش البصل تاعي مع الزروديه، درهم شويه تاع الملح ما نكثرش. وندير فلفل اسود وشويه تاع المعدنوس. اذا ونخلطهم مليح. من بعد واش ندير فرماج بورسيون، ولا ديري الفرماج تاع الميزان، ولا اي فرماج تحبيه اللي يذوب، لانه هذا الفرماج هو اللي راح يربط لنا الحشوه تاعنا. نخليه يذوب ونطفي عليها ونخليها حتى تبرد باش نديرها فوق العجينه تاعنا. هنا
بعد ما ارتاحت العجينه تاعي، يعني الوقت فقط اللي جهزت فيه الحشوه تاعي، نقسم العجينه تاعي على 2 بهذه الطريقه. نقسمها على 2 لكن ندير قسم كبير على قسم الاخر، شويه فقط ماشي بزاف، بهذه الطريقه. هذه كبيره شويه على هذه. اذا هنا واش ندير، نقص شويه نديرها لهنا. المهم وحده كبيره على وحده. نحكم هذه الكبيره هي الاولى ونفتحها بالحلال. ندير الفرينه لكن ما نكثرش، نديروا حاجه قليله فقط باش ما تنشفناش العجينه، ونفتحها دائره، يعني نرقوا العجينه تاعنا، نديروها دقيقه لانه راح تخمر لنا كي طيب. اذا ما نحبوهاش العجينه تكون خشينه بزاف. اذا راح نفتح، هذه الطريقه كيفاش نفتحوا، يعني نفتح وندور باش تجينا يعني خبزه كبيره. اذا راح نكمل بعد ما فتحتها كبيره، يعني على حساب لو مول تاعي ندير له حساب باش العجينه تخرج لي على برا. نحكم هذه العجينه اللي فتحتها، اذا نرفدها ونحطها ديريكت في المول تاعنا. الا المول تاعك يعني لصق ماذا بينا نديروا له شويه تاع الزيت. انا المول تاعي ما يلصقش، اذا مانيش راح ندير له. وندير العجينه تاعي ونخرجها على برا. كما نعرفوا ان العجينه هذه الاستيكي عادي، اذا نكسلها بيدي. حنا ماذا بينا ما يشيطلناش العجين، ما نخلوش منه ولا شويه. اذا نديروا حسابنا ان نديروا يعني سوا بهذه الطريقه كما نشوفوا. نحكم فرشيطه نثقبها كامل. اذا من بعد نحط الحشو تاعي في الوسط، داك الحشو اللي وجدناه. اذا نديرو في وسط العجينه الحشو، نخلوه دافي، يعني راح يساعد، ما نديروش سخون يغلي، دافي، وراح يساعد لنا باش يخمر لنا العجينه يعني في وقت قياسي، راح تخمر بالخف. اذا الحشو تاعنا ها هو. بعد نحكم هذيك الكره اللي صغيره شويه على الاولى، ندير لها شويه تاع الفرينه فقط ونفتحها باش نغلفوا لا تورت تاعنا. تعتبر يعني تورت مالحه. اذا نفتحها على حسب الكبر تاع المول تاعنا. كما قلت لكم دائما نفتح وندور باش يخرج لنا الشكل دائري يعني. نرفدها ونغلف بها الحشو تاعنا بهذه الطريقه، يعني ولا اسهل. الاطراف يعني كيفاش نقولوا، يعني نسودوا الاطراف، يعني تاع الفوق مع التحتانيه هكذا باش نشكلوا خبزه ونغلقوها مليح الاطراف تاعنا. اذا نغطيها نخليها حوالي ربع ساعه، راح تخمر لنا يعني تم مش راح تطول، ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. اذا هنا بعد ما ارتاحت العجينه تاعي حوالي ربع ساعه، راح تخمر بالخف يعني. حكمت انا حبيبه تاع البيض، ضربتها بالفرشيطه مليح، وندهن الوجه تاعها كامل تاع لا تورت تاعنا البيض باش يندلنا يعني وجه الشباب كي يطيب. كما نشوفوا حتى الاطراف يعني ندهنهم بهذه الطريقه. نحكم الفرomاج غابي ونديرو على الوجه تاعها كامل، يعطينا وجه الشباب كي يطيب، يعني وجه محمر وشباب. بهذه الطريقه يعني نزينوها اختياري، يعني تقدري ما ديريهاش، لكن راح تزيد يعني ميم حتى في البنه تاع لا تورت تاعنا. وندير شويه تاع الججلان. من بعد واش ندير، نحكم ان كوردون ونثقب هذيك لا تورت تاعنا
هكذا باش داك النفس هذاك اللي لداخل يخرج، يعني كي طيب كما رانا نشوفوا ما تتنفخناش لداخل. وندخلها، راني مسخنه الفرن من قبل، يعني عندي 10 دقائق ولا ربع ساعه ملي شعلته على 180 200 درجه. ندخلها طيب كي تشوفيها طابت لك من التحت وحمارت، خاصه والله غير المول تاع الزجاج غادي يساعد بزاف، لانه تشوفي الاكل تاعك من التحت كيفاش راهو عامل. كي نشوفها طابت نشعللها على الوجه تاعها ونخليها تحمر مليح ونطفي عليها ونلتقي فيما بعد ان شاء الله. اذا ها هي لا طوخت تاعي بعد ما طابت، خليتها حتى بردت ونحيتها من المول، وها هي في طبق التقديم تاعنا كما رانا نشوفوها. نخلوها طيب مليح، راح نقسم لكم منها قطعه باش تشوفوها. بسم الله. اذا بهذه الطريقه العجينه تاعها تجي بزاف خفيفه وتجي بنينه. اذا ها هي امامكم، بسم الله. اذا ها هي لاطوغ تاعنا، شوفوها كيفاش تجينا، والله غير تجي ما شاء الله. جربوها، وإلا عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا جيم لا فيديو وتشاركوا في القناه حتى يصلكم الجديد. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.